طيب نطلع الان على ال diagram. هي اذا هون عندي ال Reynolds number، ايش بتلاحظوا على ال axis تبع ال Reynolds number؟ Logarithmic. ليش بعمل axis logarithmic؟ عشان بقدر اغطي dynamic range اكبر بكثير، بقدر اشوف الارقام الكبيرة بنفس الوقت اللي بشوف فيها الرقم الصغير. اذا ما حطيت logarithmic scale بدي اضطر يكون عندي chart للاشياء العالية واشياء للاشياء المتوسطة والصغيرة، ومستحيل احطهم كلهم على نفس ال chart. ال dynamic range بخليني اشوف ال 1 times 10 to the minus 8 احطه على نفس ال chart ال 1 to the 8، لاني عمالي بحول هذا، باخذ ال logarithm، فبحول القوة الى جمع. هون عندنا ال friction factor اللي بدنا نطلعه، وبعدين عندي هدول ال curves كلهم بيمثلوا ال roughness، ال relative roughness. هلا بتلاحظوا شيء معين هون ال curve، لاحظوا هدول ال curves كلهم شو صاروا لما وصلنا هون؟ شو يعني؟ رجعنا لل flow الطبيعي. لا، صار هون بطل يتغير مع مين؟ هذا بطل يتغير مع تغير اي تغير؟ مع الرينولد. مع Reynolds number. اذا بعد رينولد رقم معين او بعد نقطة معينة راح يبطل يعتمد على Reynolds number، راح يصير اعتماده الرئيسي على ال roughness. وهناك اعتمد، هون اعتماده كان رئيسي على ال Reynolds number، هون اعتماده كامل على ال Reynolds number. هي laminar flow، بقدر ارسم خط لل laminar flow اللي هو كان 64 على، مش هيك؟ واحد على الرقم. هي ال laminar flow. فلاحظوا بالمنطقة هاي اعتماد ال friction factor بشكل رئيسي على مين؟ على ال Reynolds number، ال friction factor. وهناك اعتماده الرئيسي على ال relative roughness. هلا بدنا ناخذ احنا ال curve اللي هو 0.018 و 6193. 6193 بدي احاول افتش على الستة. هاي عندنا هون هي 1000، 10 to the 3 1000، 2000، 3000، 4000، 5000، 6000. راح ارفع من هون خط هي 6000. بعدين ايش الخط الثاني اللي بدنا نفتش عليه؟ 0.0018، هاي 0.002، 0.001، بده يكون بين هدول الخطين مضبوط اللي هم هذا وهذا تقريبا. هدول اصلا هم بالمنطقة هاي بتلاقوا. فصارت عندي هاي هيك، هاي بدي اقلبها هون هيك. هلا انا لانه الرسم تبعي سيء طلعت هي 0.038، بس احنا قلنا هي اقرب الى 0.036. وهذا الرقم اللي طلعناه. Okay، هذا اخذناه طلعنا منه ال friction factor. في حين لو انه ال flow laminar ايش كنا اخذنا؟ 64 64 على Re. بامكانك تعمل نفس الشيء. هلا اذا اخذنا من هون 64 على Re، وكان عندي Re من هون 0.04، هذا بصير الرقم تبع ال laminar flow. هي laminar هون لحد ال 2000، من 4000 وطالع بصير turbulent flow من هون. هدول هون صار اعتماده الرئيسي على ال roughness تبع ال pipe.